السلام عليكم. الجار ديالي مزيان بخير، صحة مزيان. اجا عندهم مخيم في ازلا ولا والو؟ وقفوا. يا حتى في امسا والو؟ ما كاينش شي مخيم، ما كاين شحال هادي وقفوا. السلام عليكم. الجار ديالي مزيان بخير، صحة مزيانه. مخيم والو ما بقاش واقيلا؟ حتى في امسا والو؟ كاين ولكن دابا محال. مخيم يعني مشدد. دابا خصني ضروري ندبر شي بلاصة نبات فيها. شوف الاجواء يا سلام. باقي لنا 27 كيلومتر على واد لاو، 27 كيلومتر باش نوصلوا لواد لاو الاخوان. دابا نقدر نكون ضربت واحد شي 16 ولا 17 كيلومتر، اولا ما كملاش؟ لا ما كملاش. المهم ساعة نتاكد لكم في ال Maps شحال ضربت ديال الكيلومتر. كنظن المهم ضربت فوق 8 ديال الكيلومتر. اخيرا الخوت، ها حنايا الدخلة ديال ازلا، ها هي ازلا بلاكا، وهاد الدخلة ديالها من هاد الصاريات هادو هما فين هما. ازلا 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 و ازلا. هذه هي ازلا الاخوان. عندهم هنا واحد parking مزيون، شي المضوله هنايا والبحر. يا سلام يا سلام الخوت، والله العظيم بحر عرفتو كيجنن كيهبل. هانتوما الخوت غادي نوصلوا للبحر وغادي تشوفوا البحر كيفاش عامل زربيه. علاش الاحسن وجهات في العالم، ماشي خلينا المالديف وما كنهضروش على هادو. هادي شي حاجة زايدة الاخوان. واحد بلاصة مزيونه، parking، قهيوه، مضوله، بنادم فين يجلس، الامور مزيانه. دابا وصلنا لازلا الاخوان وغادي تشوفوا البحر كيفاش عامل. بحر زربيه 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 زربيه. بسم الله. يلا نشوفوا البحر كيفاش عامل. النسمة ديال البحر الإخوان، والبحر ذهاب. يا سلام يا سلام يا سلام. البحر ضاوي يا الخت، بالنسبة للناس اللي كتصاد بحر ضاوي بزاف، وهادو الله يهديهم. الله يعاون. هانتوما كتشوفوا البحر كيفاش عامل. يا سلام. ما عرفتش واش نضرب شي عومه ولا تنسبق نشوف المخيم هو الاولاني باش ما نتزرفش. ها واحد الرئيس راه هو كيصاد، راه فين هو واخا الماء ضاوي، فهمتي؟ الحوت ما كاينش، فهمتي؟ الحوت البحر كيكون ضاوي ما كاينش الحوت. اذا شبرتي شي حاجة تشبر الله راني بلم. المهم دابا غادي نخليكم تشوفوا الاجواء كيفاش عاملين هنايا في ازلا، ونشوفوا شنو هما الحاجات اللي متوفرين بالنسبة للبنيه التحتية. صراحة ازلا البنية التحتية مزيانه كتبان، شوف بلايص واعرين الواحد يجلس هنايا في العشية مع العائلات ديالهم. هادشي اللي كاين. المهم تنوصلوا لازلا ونشوف. السلام عليكم. الجار ديالي مزيان بخير، صحة مزيان. اجا عندهم مخيم في ازلا ولا والو؟ وقفوا. يا حتى في امسا والو؟ ما كاينش شي مخيم، ما كاينش شحال هادي وقفوا. واخا الله يرحم والديك. مشكلة الخوص دابا ما كاينش مخيم في ازلا وما كاينش في امس. صراحة الله تعصب والله الا تعصبت الخوت. خصني ندوز النهار هنايا في ازلا، وموراها ان شاء الله نمشيو لامسا، ولكن دابا كيبان لي plan تقلب عاود، ما عرفتش شنو غادي نعمل. قال لي مخيم ما كاينش، الصراحة قاصحة بلا مخيم. شوفوا الاخوان، الماء الصراحة الله واعري، مشكلة هادي الخص. دابا خصني ندبر شي بلاصة فين نبات. البحر حنا وصلنا له، الطبيعة والأجواء يا سلام، ولكن الحاجة اللي ما توقعناهاش هو ال camping أو المخيم يعني مشدود. دابا خصني ضروري ندبر شي بلاصة نبات فيها، أو لا غادي نباتو في الزنقة. هادشي اللي كاين، اللي عطا الله هو هذا. صراحة الله دابا واخا نبغي نمشي حتى أمسا ما فيهاش مخيم، قال لي مخيم منعوهم. نطلبوا الله يكون خير وصافي. الناس مباحرة، الناس مباحرة خوتي، الناس كلشي مبحر. دابا اليوم ثاني العيد، البارح الناس كانوا معايدين، اليوم ثاني العيد. عرفت شنو هو الحال؟ والله ما عرفت. دابا بحال اللي كلشي تضرب لي في ال zéro، يعني داكشي المخططات ديالي اللي كنت كنخطط كامل مشات صراحة في ال zéro، داك الضحك وديك الحماس كامل مشى. السلام عليكم، الجار ديالي مزيان بخير، صحة مزيانه، مخيم والو ما بقاش واقيلا، حتى في امسا والو. كاين ولكن دابا محال واقيلا باقي ما كاينش. مشكلة. ها؟ شي station، كاين شي station هنايا قريب ولا والو؟ لا والو، station خليك. هيا شفتوا هذيك ديك station كبير. كاين صافي. نسمع هذا الموتور ولا؟ هذا لا. غير راسنا، انا باغي نسارى village، قلت هذا العام ان شاء الله ولكن دابا كيبان لي بيات هنايا. بيات هنايا والو، ما كيخليوهمش. خليهم. هل امس يقدر اي راه عرفت امس. قلنا ساعة ما ندوز اليوم ان شاء الله في ازلا ونمشي، ولكن عاود لا ولينا ماشي. هادشي اللي كاين. واخا الله يرحم والديك، شكرا بزاف العزيز، الله يرحم والديك. السيد قالنا بحال ازلا ما كاين شي امسا يقدر يكون camping الاخوان. المهم ما عرفتش الصراحة الله واش نضرب هاد التماره ولا غتمشي في الخاوي. المهم حنايا على مولانا الخوت، واقيلا غادي نكمل هاد الطريق هادي، واخا عييت بزاف اقسم بالله حتى عييت. يعني كنت ضارب الحساب ديالي 4 ساعات ديال الطريق ما نفوتهاش، باش صافي الواحد كيرتاح كيتغدى، يعني عاد خصني نمشي نشوف فين ناكل. دابا رجعنا كنفكروا في السكن هو الاولاني. المهم معليش الخوت، غادي نكملوا الطريق ديالنا ان شاء الله لامس. هذا هو الحل الوحيد اللي بقى عندي الاخوان، واذا ما لقيتش في امسا فضروري غادي نبات في شي بلاصة غير تما وصافي. هادشي اللي كاين. ما حد باقي فينا واحد شوية ديال الطاقة. شوف الخوت غادي نطلعوا ديك الطريق، راه هي في ديك الجبل هذيك، راه هي الخوت مور ديك الجبل كاملة غادي نطلعوا ديك الطريق هذيك. هادشي اللي كاين. ما توقعتوش هادي. بحالي بحالكم، والله الا بحالي بحالكم. الناس كلشي ماشي مبحرين اخ. هذا الواد ديال ازلا الاخوان. هذا هو الواد، هذا في الشتاء الاخوان كيكون عامر بزاف. دابا الصيفية كما كتشوفوا ما كاينش شي، ما فيهش الماء ناشف مرة. صراحة الله ازلا واعرة، كخصني ندوز فيها واحد النهار على الاقل، ولكن نقدر نعدل فيها شي تبحير. هادشي اللي كاين. عندهم ملعب القرب هنايا، المهم كاين مطاعم، كاين بلايص مزيونين تقدر تريح فيهم. والمخيم بقى راه فاين الخبز، هذاك هو المخيم، غادي نمشيو نتاكدوا، يعني ما خسروا والو، فهمتي؟ واخا قالوا المخيم ما كاينش، ضروري دار الواحد يتاكد راسو، فهمتي؟ ازلا يعني ماشي شي بلاصة كبيرة بزاف، البحر ديالها مزيون، البحر ديالها وهاد الجبل راه خايل الصراحة الله، كيعطي واحد ال view واعر. هذاك في العشية، دابا قايله تقريبا 12 ديال النهار، عليها ما كاينش ديك الجو، ماشي ديال التصوير الصراحة. رجلي عياو، عييت مرة، عدلنا الطربوش هيدا عاوتاني باش ما نبات فرعنا شي قايله. رجلي عياو، عرفتي ما عياو، عياو من هنا من الحك، من هاد البلاصة هادي، قسما بالله الا عياو. معانا ضعيف، وزنت راسي جبرت فيا 58. دابا ملي غادي نرجعو لطنجه ما نعرف شحال غادي نجبر، ان شاء الله الله يرجعنا بعدا بخير وعلى خير. هذا هو المدخل ديال الشاطئ. المدخل ديال الشاطئ هو هذا فين عندهم عاوتاني واحد ال parking هنايا، كاين جوج ديال ال parking، ال parking اللي شفنا الفوقي وكاين ال parking هذا هو هنايا. parking ب5 دراهم. ها واحد الجامع هنايا كتبنى عاود. شو لا قهوة الإخوان وشوفوا لا إطلالة، يا سلام والله إلا واعر آخر. والآن بدأنا عملية الصعود. عملية صعود الإخوان من بعد ما كنا في أزلا، راه هو الشاطئ ديال أزلا، ودابا غنبداو عملية الصعود الإخوان. هاد راس الجبال موراه غادي نهبطو من اتجاه الليل باش نمشيو نأمساو. على الله يا ربي طلبوا معايا يكون مخيم الخت، على الله يا ربي يا الحبيب. اي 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 يمكنش نضرب هاد التماره كاملة وما نجبرش بلاصة في عامبت، هادشي لا يعقل. ها انتم الغابة الخت، الطريق هذه اللي كنشبروه راه ما فيهاش السكان مرة، كتجبر الطريق، الغابة من هنا، الغابة والبحر من هنايا، هادشي اللي كاين. وحنايا ماشي نخرجوا من الطريق بعدا. يا بغيت غير شي بلاصة فيها الظليله نرتاح فيها. كاينه واحد البلاصة راه هي ولكن والو، شوفوا شي بلاصة، حنا باقيين طالعين لهنايا، ما ربما تبان شي بلاصة مزيونه. ما قدرناش حتى نتنقزو هنايا صاحبي. يا بسم الله. شوف الاجواء يا سلام. تجي هنايا خصك ضروري تلتقط واحد الصورة هيدا. يا سلام، اسمع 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 السكع. بلاصة واعرة، ولكن الوقت ما كاينش. والله هاد العقبة، شوف العقبة صغيرة، والله ما قدرت نطلعها. صحابي الدراجات عاوتاني، اللهم بارك. قولوا لي الخوت، واش هذه متعة ولا تهور؟ اي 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 اي. راه تطوان فين هي؟ شفتو مرتي الخوت تطوان الجبوله ديالها فين هما؟ سير على الله. المهم الخوت جيت لهاد البلاصة هادي، الطريقة هي بقات مورايا، وجيت باش ننزل الفيديوهات ديالي في piscine هنايا. وانتم كتشوفوا البلاصة اللي فيها. نطلبوا من الله السلامة والسلامة على حساب العقاره والحياة. راه الثقة ما كايناش، انا نشوف غير حفره بحال هيدا راه نخاف منها. هادشي اللي كاين. المهم ننزلوا الفيديوهات ديالنا ان شاء الله في PC باش نكمل لكم على الرحلة عاوتاني. اخيرا الخوت وصلنا لامسه. دابا الوحدة ديال النهار الخوت، انا جبرتني عاد في الدخلة ديال امسه، والصراحة الله وقع لي واحد plan مقود. مشيت باش نطلع الدرون، ولكن الاخوان فرعنا الدرون وتخلعت واحد الخلعة ديال بصح. هنايا شوية ال réseau قليل، بغينا نمتعوكم معنا ونوريكم الاجواء من فوق كيفاش عامله ديال بالدرون، ولكن الاخوان الغالب الله. هادشي اللي كاين. دابا جبرتوني في الدخلة ديال امسه، قالوا لي بلي كاين مخيم هنايا فوقي. عاوتاني جا عندي مقدم بقى كيهضر معايا على حساب الدرون. شي الدراري كانوا تما توسوسوا شي حاجة يمكن اتصلوا بيه، ولكن تعامل معايا مزيان صراحة، معاملة مزيانه، معاملة الناس ديال امسه. ولكن انا كنقول لكم الصراحة الله الخلعة ماشي عادية. طيرت الدرون، صورت جميع اللقطات، عفوا اللقطات ما تصوروش، ما تكيتش على الفيديو، طيرت الدرون بلا هذيك. في الاخر الاخوان تقاطع الاتصال، صافي فقدت السيطرة على الدرون الخوت. واحد الساعة قلت صافي غادي نمشي لديك البلاصة اللي واقفة فيها الدرون، بلاصة واقفة الاخوان فوق البحر، ما عندكش حتى كيفاش تعمل، وانا بعيد في واحد البلاصة بعيدة تقريبا شي 2 كيلومتر تقريبا. واحد الساعة رجع الاتصال، وبغيت نرجع للنقطة ديال العودة من طارت، ولكن ما انا نسيت بان يعني الدرون يعني دارت مور الجبل، واش فهمتي؟ وملي كنت راجع راه رجعت في الجبل نيش. السلام عليكم. رجعت في الجبل نيشان، ضربت في هذيك، بقيت كنفتش عليها، صافي بقيت تابع ال maps، هي خوات ال batterie وهي طيح بوحديتها، سمعتوني؟ يعني بقات واقفة، الاتصال ما كاينش، فاتت واحد ربع ساعة وهي طيح. الحمد لله طاحت وما وقع لا والو، شوية ديال التكربيشات خفافين. انا اللي طلعت موراها تكرفصت الصراحة الله، عندي اللقطة مصوره غير بالتليفون، حيتاش التليفون كان عندي في هذيك باش كنطير الدرون، واش فهمتوا؟ اما الريموت الاخوان صافي تلفت مرة، صح والله الا تلفت. المهم ما علينا، فيها خير، وما نقدروش نطيروا لكم درون هنايا، غادي نمشيو لواحد البلاصة يعني حتى نواد افرطني ان شاء الله وساعة تما. حتى نواد افرطني ان شاء الله، وتما نطيروا لكم الدرون. هادشي اللي كاين. شوف تبارك الله الزرع طايب الخوت، الزرع طايب ما شاء الله. واش غنقول لكم الخوت، والله الا تغيرت ديال بصح، تغيرت انني ضارب ديك الطريق يعني من تطوان حتى هنايا باش نصور لكم الاجواء بالدرون، حيت هنا واحد الجو اش غنقول لكم الاخوان، تايلاند شي حاجة الهبال والله العظيم الاخوان. راه تصور بالجو من هنايا راه عالم. المهم ما علينا، على اي حال دابا جبرتوني الاخوان، وصلت نامسا. قال لي واحد السيد في ديك باحه الاستراحة هو اللي بوبراني بقى لي مع ال matériel باش مشيت. راه الدرون في ضربات، بلاتي انا نوري لكم الدرون في ضربات الاخوان. انا صورت في واحد البلاصة باش نصور لكم ازلا وامسا بجوج، يعني بغيت نصور جوج ديال المناطق في ضربه واحدة وكنتفاجئوا الاخوان. انا نقول لكم في ضربه الدرون. كتشوفوا الاخوان راه فين داك الشجر اللي طالعين مستفين ضربت فيهم. انا كنت موراهم الجبل من اتجاه دليل وصرت وديت الاتجاه ديال ازلا ورجعت بها رجعت بها رجعت بها حتى لهنايا. وملي كنت راجع فقدت الاتصال ديالو ورجعت حتى ديك البلاصة راه هي فين هي، واخا رجعت ما ضربتش في الشجر، فهمتي؟ حيت فيها ديك الحساسات ديالها ديال الاشعارات ديالها ما يعني ما عاد تدخلش في الحائط ولا في شي حاجة بحال هيدا. صافي بقات واقفة، مشى الاتصال صافي. حتى كنتفاجئ واحد شوية كنشوف الصورة، يعني الكاميرا في الارض، يعني العواد مخشيين فيها وهذيك. والحمد لله على كل حال. المخيم راه هو قربنا له الصراحة، الله مزيون. كاين واحد الواد هنايا، الناس مع العائلات ديالهم عاوتاني هنايا، بلاصة مزيونه يا سلام. هذه هي امسا. امسا الصراحة احسن من ازلا، عجبتني لحقاش عندهم مخيم تما في ازلا. الدار هذه فين كانك في ايطاليا، ديك الدار ديال السيدة العجوز ديك فين. شو الطريق داخله في وسط الطريق، شو مارشال بي فين هي على هو فيها خير. ولكن عملت واحد الحاجة ببالي، عرفتوا خصكم تعرفوا الاخوان، اول مرة عاد طير الدرون ويوقع لك فيها مشكل، صافي كتشوف 6200 درهم مشات. واحد الاحباط الخوت، واحد الاحباط، عرفتي شنو هي؟ بحال اللي كتقول صافي تسالي شي حاجة سميتها اليوتيوب، والله العظيم. يلا نمشيو نشوفوا في المخيم اذا خلونا ندخلوا عاوتاني. هذا اللي عدل القنطرة فكر غير الطوموبيلات يدوزو. المهم غادي نمشيو نشي قهوة ونحاولوا نمونطيو الفيديو تما. هادشي اللي كاين الخوت، نمشيو نشوفوا المخيم الدخلة ديالو وقيله هي هادي. المهم دابا غادي نجيو نشوفوا شي بلاصة، الصراحة الله غلى علينا. 40 درهم البلاصة، 40 درهم الخيمة ديالك. هادشي اللي كاين. دابا نمشيو نشوفوا شي شجرة فيها البريس عاود على حساب الضو. ايوا ونطلبوا الله يكون خير. المهم الخوت هيا بلاصة دبرناها، ولكن الثمن كنقول لكم 41 درهم كيحسبوا، جوج بلايص ب60 درهم. هادشي اللي كاين ماشي مشكل، المهم هو ارتاحوا. راه رجلي عرفتي راه دابو، زائد الاعصاب ما فيا ما نزيد نتمشى اكثر، لحقاش صافي الخوت راه المشكل اللي وقع اثر شوية على الرحلة، ولكن ماشي مشكل عادي. دابا كاين واحد بريس راه هو فين هو في ديك الشجرة، غادي نشوفوا واش كيسارجي. غادي نجبد PC وغادي نحاول نمونطي لكم الفيديو. هادشي اللي كاين.